توقيت لو هيك لا. رأساً. هاي يلا. يعني نقدر نقول اليوم تاريخ 18. 18. 18 12 نقدر نقول. تعال وين رايح؟ معك؟ بس عاد العالمي. يا بعوف الفيديو، تعال تعال تعال. إيه. اخر شوي. هسه تجوز يقول انتم ليش واقفين هنا؟ احنا على مدى خلطين عجبنا ثلاث نعوج. على قدنا. اي، واحنا قاعدين بالنص حاضناتنا حضن يابا. تاريخ 18 12 2023 يوم الاثنين الانتخابات يصادف 18 12 انتخابات. خلينا شردنا احنا. شوف الجو. جو راقي، اعتقد الصوت يطلع واضح هسه. إيه. ماكو هواء، مو صحيح؟ إيه، ماكو هواء. قوي. إيه. حسوني انت ما ضايج اليوم جيت؟ لا بالعكس. شو والله. اشوفك ترددت اول مرة. انا لا والله لا. زين زهوره من قلت لها اقتنعت؟ قلت لها راح نطلع سفره. هي قبل لا اقولها هي تلح علي طلعني فرني شو وديني حديقة شيء، قلت لها سفره كيفت. ها كيف؟ والله، إيه. هسه هي ما ضايجه. لا ما ضايج. انت اقول لك جبارش حسوني تجي لو انت تجي كيفتي؟ لا والله انا جيت كيفت. أصلاً- حتى قلت له قعدني، مو ما قعدني. ها تريقتي؟ ايه تريقت. عافية عافية. اصلا بالعكس الزم عليها اقول لها جيب لي ماي، لو اذا ما تجيب لي ماي ما اقعد ما في اي السفرة. ها هالشكل يعني. إيه. ابتزاز يسموه. إيه، مو؟ ابتزاز. زين زين أنت قال شلون راسلتني تقول لي الجمعة روح؟ مو سمعت حدوري صيح الجمعة. الجمعة؟ الجمعة السفرة صيح. انا اقول لك باكر. شككتني بروحي. ايش رايك شو انت تقول لي الجمعة شو؟ حدور انا سمعت اخابركم إيه. لكم اي ها هي على الجمعة. إيه. انا ايش عبالي عبالي السفرة الجمعة، قلت شي مو قالوا باكر، قلت خسر خلى راسي وما خسران شيء راسلتكم. صح صحيح قال لي سيد علي. اقول لك سيد ابو حسين الجو شلونه؟ عمي باردة؟ أبو شارع. حارة؟ لا والله لا باردة ولا حارة. أي. ماكو هواء وصافي السما زرقاء. يعني نسال حسان. يلا. سيد حسان، اقول لك سيد حسان. اسعد. بس انت شنو ال volume الصوت شوي علي. المشاهدين يريدون يعرفون انت شنو رايك بالوضعيه كلها هاي الطلايب واليوميه طالعين. انت هسه شو تقول؟ ما تقول بقلبك هذا يوميا طلعنا سفره شو يريد من عندنا؟ لا بالعكس ماكو ما سمعك ما سمعك. ماكو احلى من عندها اقول لك. وجهك على المشاهدين رجاء. عن كاميرا. ماكو احلى من خلينا نفتح وقف وقف اتركوه يحكي شلون؟ إيه، ياهو؟ جاي اقول لك ماكو احلى من عندها. لا وجهك على الكاميرا. اي. شو شوي تليفون. شنو ماكو احلى من انت؟ ايش تقصد يعني؟ يعني ونسه متعه. متعه. اي. ها يعني انت هسه ما ضايج راح تخسر فلوس على ليش ضايج؟ تغدينا وشغلات. لا بالعكس. بنزين ما بنزين. تستاهلون ها. بنزين. شو تستاهلون؟ ما مقتنع. كلها علي. ما مقتنع. هذا بعد هو هذا. قول فعل قول فعل. بنزين من هاي المطعم كلها علي ما إيه، عليكم. قول فعل خاف منك يركب كيه ويرجع. لا. ماكو كيات. تنزل مقطوع انا. على راس السيارة يلقى مشروع ما هو رايح لهلي. قوم اوقف اوقف احسن لك. اوقف لا تشيل بعض. صعدي صعدي. صعد هنا. صعدي تعال بطل لكم فيديو. بس هذا يعني يشوف الفيديو بس علاوي. بس سيد علي احنا ماكو ما محرومين ممنوعين. ها شنو كلها صعدت. شو بقت علي اعطيني ايدي. يلا قوم عمور. وين؟ لا اصعد تعال. بس ما تطلع روسنا. لا هو سوالف هاي. تعال اصعد هنا عشان تطلع ما يطلع روسنا. إيه، يطلع إيه، نصنا. مكتومين. هبره ياخذ لها يجي كلب ياخذ له هبره. عشان يطلع نصنا. يا هبره بمناسبة الانتخابات. اصلا ما اقدر. يلا بابا يلا يلا عيني يلا كملنا شغلنا bye bye. موافق. اوقف ابو حسون. bye bye. شوف هاي شنو؟ شوف شوف هاي اللقطة هاي مانع اهتزاز علاوي. إيه. مانع اهتزاز هذا. روحي زهوره روحي. تعال بس هذا يبزز وش يبزز؟ هذا يبزز هذا النبات. لا توصل له دور عشان الزام. شوف حتى لو امشي ما يتاثر حسوني شوف. ايه. هاي ترى مهمة اللقطة هاي. والله العظيم مهمة. لا سويته رجع طبيعي. نزل على الاقراص نزل على الاقراص. لا سويته طبيعي. هسه شوف. يلا باشا. إيه. يا والله راح نحدثها يا والله يا. يلا الوداع.